معركة المزرعة الصينية، عندما تواجه المشير طنطاوي وجها لوجه مع شارون. خلال حرب أكتوبر من العام 1973، والتي تعتبر من أكثر حروب القرن العشرين ضراوة، ولا تزال حتى يومنا هذا تدرس استراتيجيات وتكتيكات قادة طرفي الحرب في الأكاديميات العسكرية العالمية. لم تكن حرب أكتوبر معركة مفتوحة، إنما لكل ساعة وكل لحظة منها حكاية. نستعرض في تقريرنا هذا تفاصيل معركة المزرعة الصينية، التي شهدت مواجهة دامية بين فرقة من الجيش المصري بقيادة المشير الراحل محمد حسين الطنطاوي، وفرقة إسرائيلية يقودها اللواء إرئيل شارون من جانب القوات الإسرائيلية. تسميتها: جاءت تسمية المعركة نسبة للموقع التي جرت به، وهو مشروع للتنمية الزراعية المصرية بإشراف ياباني، تبلغ مساحتها أكثر من 23 كيلومتر مربع في شبه جزيرة سيناء. خلال حرب يونيو حزيران عام 1967 سيطرت إسرائيل على المشروع، وعند ملاحظة الأحرف اليابانية على معدات المشروع ظنوا أنها صينية، ودونوا الموقع باسم المزرعة الصينية على الخرائط العسكرية الإسرائيلية. الخطة الإسرائيلية: خططت القيادة الإسرائيلية أثناء حرب أكتوبر لاختراق القوات المصرية عبر المنطقة الواقعة بين الجيش الثاني والجيش الثالث الميدانيين على الضفة الشرقية لقناة السويس، مستغلة ثغرة الدفرسوار التي اكتشفتها طائرة التجسس الأمريكية SR-71، ذلك لفتح مساحة تكفي لتجميع جسور عائمة لعبور القناة. وبعد ذلك تتحرر الفرقة 143 المدرعة الإسرائيلية بقيادة الجنرال إرئيل شارون لقطع خطوط الإمدادات للجيش الثالث المصري وفق عملية عرفت باسم عملية إبرايليف، مؤلفة من 3 مراحل على النحو التالي: في المرحلة الأولى تهاجم قوات الجنرال الإسرائيلي إبراهام آدان الجناح الجنوبي للجيش المصري الثاني والجناح الشمالي للجيش المصري الثالث بهدف صرف الأنظار عن القوات الإسرائيلية بقيادة إرئيل شارون. في المرحلة الثانية تقوم قوات إرئيل شارون باختراق خطوط القوات المصرية وتدمير أي قوات في منطقة الدفرسوار، ثم تعمل على تأمين مساحة لعمل جسر عائم على جانبي قناة السويس مع استخدام القوارب المطاطية. يقوم المهندسون العسكريون بعد ذلك وتحت حماية قوات شارون بتجميع الجسر الدوار عبر قناة السويس. في المرحلة الثالثة تعبر قوات إرئيل شارون القناة وتنسحب قوات إبراهيم آدان من جديد إلى منطقة الممرات والدفاع عنها وتأمين وصول التعزيزات الإسرائيلية لخطوط التماس الجديدة. ما حدث لم يكن في الحسبان. سرعان ما أدركت القيادة المصرية أن إسرائيل تنوي استغلال إحدى الثغرات العسكرية، فاعتمدت القوات المصرية على عنصر المفاجأة، وشكل قائد الفرقة 16 مشاة ميكانيكية محمد حسين الطنطاوي شبكة دفاعية على طول خط الجبهة بواسطة صواريخ مالوتكا المضادة للدروع، ومنظومات صواريخ 6 سام المضادة للطائرات، وتغطية منطقة العمليات بنيران المدفعية الثقيلة وراجمات الصواريخ، إضافة لاتباع استراتيجية جر العدو إلى الكمائن النارية. فكيف كانت المواجهة؟ بدأت قوات شارون الهجوم، ولكن سرعان ما ظهرت مشكلة عندما اتجه لواء إسرائيلي شمالا في نطاق الجيش الثاني المصري، فدخلت 7 كتائب من هذا اللواء في قلب كل من الفرقة 16 مشاة التي كان يقودها في ذلك الوقت الجنرال المصري محمد حسين الطنطاوي. كانت المزرعة الصينية نقطة حرجة على طريق أبو طرطور، الذي كان الطريق الوحيد الواسع والقوي لتحمل الجسر الدوار الضخم اللازم لعبور القناة. الجسر كان أيضا النموذج الوحيد من نوعه المتاح على الجبهة الجنوبية لإسرائيل، وتدمير الجسر يعني فشل العملية.
لذا كان من الضروري السيطرة على المزرعة لنجاح العملية. دفع الجنرال إبراهيم آذان بلواءين مدرعين إلى المنطقة، كانت مهمتهم فتح طريق أبو طرطور، وعندما تقدموا أصبحوا في مواجهة نيران المواقع شديدة التحصن المصري. وبالفعل كانت الكمائن النارية المجهزة من قبل القوات المصرية لهم بالمرصاد، حيث عملت طواقم صواريخ مالوتكا ورمات قواذف الRPG P7 على استهداف المدرعات الإسرائيلية وتدميرها بشكل جزئي، كما قامت وحدات المشاة المصرية بحفر خنادق على شكل حرف يو لتتمكن من إطلاق النار من 3 اتجاهات، الأمر الذي سهل على المصريين تحقيق إصابات مباشرة وعالية الدقة في صفوف القوات المهاجمة. موقف محرج لإسرائيل. أحست إسرائيل بقساوة المعركة التي زجت بها جنودها، فطلبت تعزيزات لإنقاذ ما تبقى من قواتها في الميدان، وأوكلت المهمة إلى لواء المشاة المحمول جواً القوات المظلية بقيادة الكولونيل عوزي يائري. غادرت الكتيبة الإسرائيلية 890 المحمولة جواً إلى أسفل طريق أبو طرطور في منتصف الليل بعد تلقيهم معلومات مضللة حول حجم وتسليح القوات المصرية الموجودة في الميدان، إذ قيل للجنود أنهم سيواجهون أفراداً من صيادي الدبابات المصريين المتناثرين في المنطقة وعليهم تصفيتهم، وأن المهمة ستكون سهلة للغاية، غير أن جنود المشاة الإسرائيليين وجدوا أنفسهم في مواجهة المدفعية المصرية الثقيلة في أرض مفتوحة دون وجود سواتر طبيعية أو عسكرية تحميهم. واتضحت ضخامة المهمة وصعوبة تطهير الطريق قبل النهار، ما أدى لمقتل نحو 80 مظلياً من القوات الخاصة الإسرائيلية. ورغم محاولات إسرائيل البائسة لتغيير موقف المعركة، إلا أنها كانت تلقى مقاومة مصرية باسلة أحبطت تلك المحاولات كلها. تلقت القوات الإسرائيلية أوامراً بالانسحاب من الميدان لما لاقته من ويلات، لكن الظلام الدامس عند ساعات الفجر الذي رافقه جو ضبابي جعل جزءاً من تلك القوات تضل طريقها وتتجه نحو القوات المصرية التي حظيت ب20 أسيراً من جنود شارون. وخلال 3 ساعات فقط خسرت إسرائيل ما مجموعه 330 قتيلاً من قواتها وجرح المئات، وتدمير 70 دبابة إسرائيلية وأكثر من 100 عربة مدرعة أخرى. شهادات الإسرائيليون. ذكر إيلان كوهن وهو جندي احتياطي إسرائيلي في مذكراته: شاركت في مهمة الإنقاذ، لمحت 3 جنود جرحى، نزلت من السيارة المدرعة لكي أخلصهم، وعلى بعد 30 متراً سمعت صوت انفجار مخيف، رفعت رأسي وصعقت من منظر آثار احتكاك صاروخ RPG المضاد للدبابات بسطح السيارة المدرعة، ولم تخرج سيارة مدرعة إسرائيلية من هذه المعركة بدون جرح غائر. أما الجنرال موشي عفري فقد ذكر أيضا شهادته حول مشاركته في حرب أكتوبر: لقد فاجأنا الجنود المصريون بشجاعتهم وإصرارهم، لقد تربى أبناء جيلي على قصص خرافية عن الجندي المصري الذي ما أن يرى دبابة إسرائيلية تنقض عليه حتى يخلع حذاءه ويبدأ في الهرب بعيدا، وهذا ما لم يحدث في المزرعة الصينية. استيقظنا على الحقيقة المرة، لم تنخلع قلوبهم أمام الدبابات، كانوا يلتفون في نصف دوائر حول دباباتنا ويوجهون صواريخ RPG في إصرار منقطع النظير. ليس لدي تفسير لهذا الموقف سوى أنهم كانوا سكارى بالنصر، وفي مثل هذه الحالة ليس للدبابة أي فرصة في المعركة. ومن طرائف معركة المزرعة الصينية ما رواه رامي مارتن وهو قائد دبابة إسرائيلية بأن جنديا مصريا تسلق على متن دبابته، ومن خلال إحدى الفتحات في أعلى الدبابة ناداهم وطلب منهم سيجارة، عندها عرفوا أنهم وسط القوات المصرية، فبدأوا بإطلاق النار عبر رشاشات أوزي التي يحملونها من تلك الفتحات. وأنت عزيزي المشاهد، هل كنت تعلم بتفاصيل معركة المزرعة الصينية؟ وما هو تقييمك للخطط المصرية في المواجهة؟